لكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. الوغ اليوم لقيتوني كنصاوب واحد لا ديكوراسيون، كنصاوب لا ديكوراسيون ديال واحد لو غاتو. قلت علاش ما نشاركوش معكم بيسكو غادي يكون تكون اون ديكوراسيون اللي هي تري سامبل، ديكوراسيون اللي تري سامبل يقدر اي واحد يصاوبها. او ميم طون بغيت نشارك معكم الطريقه ديال التصوير ديالي، لان شحال من واحد كيسولني كيقول لي كتقدري كيفاش كتصوري زعما كاينه دوك التصاور، واش عندك شي تليفون اللي واو؟ الوغ كو لا، راه سي جوست لا ميثود اللي كنصور بها هي اللي كتخلي لا ديفيرونس. وهذه نقطه مهمه بغيت نقولها لكاع الناس اللي في هذا الدومين، كو سوا في هذا الدومين ولا دومين اخر كيبيعوا ان برودوي سور انترنت. فهاد البوين هذا ديال التصوير خاصو يكون يعني جد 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 مهم، لان راه هي ليماج ديالك. النظره الاولانيه اللي كياخذ لو كليون ملي كيدخل لاباج انستغرام ديالك ولا كيدخل لاباج فيسبوك، راه هذيك هي النظره، راه هذاك هو لو ماغازان ديالك. دونك خاصك تخدم مزيان لو ماغازان ديالك، وماشي بالضروري يكونوا عندنا لي مويان يعني كاميرا ولا هذا باش نصوروا. لي ميثود اللي يعني كاين دي ميثود اللي كتقدر بانك تصور يكون عندك تليفون عادي كتلعب على لو بلون، كتلعب على ان اغيغ بلون، بعدا كيعطي داكشي واعر. فوالا كيف قلت لكم يعني ان اغيغ بلون كيعطي داكشي زوين، كيبين لو برودوي ديالك. هذه دو ان دو دو ما يكونش بوكو دانفورماسيون، يعني بزاف ديال الزواق وكذا وهذا بزاف. ملي كيكون مثلا لو غاطو ديجا هو ترو شارجي، ما يمكنش انت تزيد لاغيغ بلون تا هو شارجي وتزيد هذا. داكشي كيكون ملي كيكون ان برودوي اللي هو ملي كيكون كيكون لو كيك سامبل، كتقدر بانك دير زويقات كذا وهذا باش يبان في التصاور وصافي. ابارامون المهم انا هاد لا ميثود اللي وريتكم اليوم فهي غير بسيطه بزاف، ماشي شي حاجه. دونك ان شاء الله منين الا كنتو زعما كاين عجبتكم ليدي خليوها ليا في لي كومونتير، وان شاء الله فيما نكون باغا نصور لكم شي حاجه نصور لكم حتى لا ميثود كيفاش صورتها. بون كنتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الا عجبكم خليو ليا دي كومونتير زوينين بحالكم. يلا خليت لكم برا. كيف قلت لكم بان هاد الطريقه هاد زعما هاد التزيين ديال هاد الكاطو هذا اللي غادي نديرو اليوم ان شاء الله هو تزيين سامبل بزاف، يعني مبسط جدا. الا مثلا وحلتي كاع مثلا وما لقيتيش شنو غادي ديري في لا ديكوراسيون، حيت شحال من واحد كيصاوب لو كاطو اي تو ولكن في الاخر كيوحل في لا ديكوراسيون. الوغ هادي سي اون ديكوراسيون اللي هي تري سامبل، واي وحده زعما صراحه اي وحده مبتدئه غتقدر بانها ديرها. دونك النصيحه اللي غادي نعطيكم اليوم هي باننا ملي كنخدموا بلي كولور اللي يكونوا مثلا فونسي ولا تيكونوا مثلا باردين، يعني الا خدمنا بالباردين مثلا ان روز بيبي كنكاسيو بان روز فونسي، يعني في لا ديكوراسيون كنكاسيو بان روز فونسي. والعكس الا خدمنا بلو روز فونسي يعني لو غاتو كان مغلف ب لا بات سوكر روز فونسي، فحنا كنقلبوا داكشي وكنخدموا بان روز بيبي. علاش؟ بان باش ديما كيعطينا داك لو ريفلي، كيعطينا داك كيخرج داك اللون اللي كاين في الغاتو. هذه وحده. ثاني حاجه الا مشيتي درتي مثلا خدمتي بان اللون في اللون، مثلا خدمتي اللون في اللون، هادشي ما كنهضرش على لا كليونط مثلا بغات ان تيم ولا صيفط لك لا فوتو قالت لك صاوبي لي بحالها. لا، انا كنهضر على اون ديكوراسيون اللي انت كتبدعي فيها ولا انت كديريها، سي تا كرياسيون. انا كنهضر على تا بروبر كرياسيون يعني ديالك، يعني كتبداي فيها كديري اللي يعجبك. الوغ شنو قلنا؟ ملي كديري داك لي كولور اللي تيكونوا اللون في اللون، فكتعطي شويه بال، كيجي داكشي شويه ماشي هو هذاك اللون. كصيتي بان روز جولد ولا ان جولد اللي هو عادي ولا داك اللي سامبل، فهنا شويه كتكون القضيه زوينه. بون باش ما نطولش عليكم، انا هنا عندي جوج ديال لي كولور. عندي انا هنايا ان روز بيبي وعندي ان روز فونسي، راه ما كيبانش لكم مزيان لان الضوء. عندي دي ريبون انا قلت المهم انا حطيتهم، قلت زعما نقدر نحتاجهم. عندي هنايا غوز فونسي تا هو غوز بيبي، عندي هذا رقيق وهذا غليظ، عندي هاد لو باطون هذا اللي غادي نخدموا به واحد لا ديكوراسيون ديال لي بالون. هذا راه كيتباع غير بشي 2 دراهم ولا درهم وقاله، وهذه حتى هي فيها الراس ديالها اللي كنلصقوا عليها البالون. عندي هاد لي دو بول هادو كانوا عندي شحال هذه ديال كنت خدمت بهم هذا راس العام وداك التخربيق. دونك بقاو عندي. وعندي هاد لي دو بالون، عندي هاد البالون هادو اللي عاد ولاو هادو فيهم هاد لا ديكوراسيون من الوسط يكونوا ما ترونسبارون، فهي انا خديت هادي غوز ياك. وعندي هادي ان غوز فونسي، راه ما تيبانش مزيان، نخليه حتى ان شاء الله ملي نصورها لكم في الاخر عاد يبان لكم لي كولور اكزاكت ديال الكيك.
وهنايا عندي دي فلور. الوغ هاد لي فلور هادو ماشي دي فلور ناتورال، هادو دي فلور ارتيفيسيال، تقدروا نتوما تحتاجيهم. انا خدمت باللي موجود عندي. انا عندي هنايا دي فلور هادو ارتيفيسيال، عندي هذا اون بلون، عندي هذا اون روز، عندي هذا حتى هو اون بلون. هادو شديتهم نيطوايتهم مزيان، غسلت درتهم البارح، هذا رشيتهم شويه ديال الكول وخليتهم كينشفوا صافي. ابري كتبداي تخدمي بهم. اما بالنسبه للناس اللي باغيين مثلا يخدموا لي فلور اللي كيكونوا هما ناتورال، كنشدوهم تنغسلوهم تنخليهم ليله هما بايتين في السبكينه في الماء، من بعد كتشديهم كتمسحيهم وكتقطعيهم. ملي كتقطعيهم داك الرويس ديالهم التحتاني اللي تيكون اونفير كتشديه كتلوي عليه السلوفان، واحد طريف ديال السلوفان، عاد كتخشي في الكيك. راه شحال من واحد كيخشي نيشان لي فلوغ في الكيك ورصا سفي با، لان كيكون لي فلوغ تيكونوا هازين بزاف ديال الجراثيم، واخا بانك انت كتغسليهم راه كيهزوا بزاف ديال الجراثيم وتيوسخوا الكيك. هذه دو 1، هذه زعما دو ماشي دو 1. دونك التحت ديالو ديما بابي سولوفان، واحد الطريف ديالو كنلويوه على الوريضه ديالنا وكنخشيوه في سميتو. الوغ بوغ لي سيليكون اللي غادي نخدموا به ولا هذا، انا اختاريت غادي ندير واحد لو تيم اللي تيكون فيه دي بتي كادر، ما غاديش ندير فيهم لي فوتو مي كيجيو هكا زوينين. انا نخدم بهذا، هذا فيه واحد المراه هنايا، المهم زوين، كيجي زوين في الخدمه ديالو. وعندي انا هاد لو كادر الكبير، هاد لو كادر كاين لو كادر، وانا نخدم بهاد لي دو كادر لي بتي كادر، هاد الجوج هادو هما اللي غادي نخدم بهم. الوغ خليكم معايا. الوغ بالنسبه لهذا لو غاتو، فانا خدمت هنايا ان ماربري في لو روز و لو روز بيبي، درت ان روز فونسي روز بيبي و ان بو دو بلون. درت هنايا المهم ماشي ان ماربري ان فري ماربري مي غي لا توش ديال الماربري. انا ما بغيتش داك الماربري الباين، مي انا بغيت اون توش ديال الماربري. فانا خدمت هنايا خدمت لهنايا غوز كيف قلت لكم ان ماربري، وهنا خدمت ان غوز عادي، خدمت هنا الدوره ديالها ان غوز سميتو. بالنسبه للناس كيلقاو بزاف د المشاكل في كيفاش تيغطاو الكيك ديالهم، لانه شحال من واحد كتقطع له الحلوه وكتقطع ليه، يعني ملي كيجي كيغلف كتلقى من هاد الجوانب هادو كتقطع ليهم وكتمزق ليهم، وفي الاخر كيمشيو كيعاودوها عاوتاني وكيعاودوا يعجنوا فيها. الا كنتم مهتمين فانا نخلي لكم واحد الطريقه سهله ان شاء الله نصورها لكم الا كنتو باغينها. سهله فريمون سهله بزاف، لانك تقدري تخدمي الجوانب بوحديتهم والفوق بوحديتو، وهذه زعما اون فاسون اللي كتقدري بانك تخدمي بها وكتعطيك نتيجه زوينه، يعني كتعطيك حواف حاده او ميم طون كتجي الخدمه ديالها متقونه، وقيله حسن كاع من هذيك اللي ملي كتغلفي بها نيشان. الوغ انا هنايا هاد لي دو كادر هادو، فانا غادي ندير واحد 3 هكاك، واحد 3 وغادي ندير واحد من هذا مثلا واحد 3. الوغ هادو غادي نخلفهم، غندير ان غوز بيبي وغادي ندير ان غوز فونسي، وانا كنلعب بهم على حسابي انايا، على حساب داكشي اللي بغيت. الوغ كناخذوا انا هذا واحد طريف، راه ديجا لاباط دابا راك عارفين سخونيه صاد، دونك كتطلق بوحديتها. سينو الناس اللي كيلقاو مشاكل مثلا في هذا ديالهم في لاباط مثلا، كتقدري اللي عندهم ميكرووند غتشدي لاباط ديالك وغتدخليها لو ميكرووند، غادي تدخليها واحد مي با اون مينوت بحال هكاك، وغادي تخرجيها غتلقيها تلقايها هبطات. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ميكرووند غادي تشدي واحد الكسرونه تسخنيها مزيان بالماء وتحيديها من فوق البوطه، تحطي فوق منها شي طبيصير ولا شي زلافه ولا هذا، وتحطي لاباط ديالك، فهي كتلقايها ديجا فهمتي، تخليها شويه تهزها باش ما تمزقش عاوتاني صافي، وكديريها وكتحيديها. هانتوما دابا خدينا الطرف ديال لاباط، فحنا كنفيكسيوها مزيان في هذا لو سيليكون حتى تاخذ الحجم ديالو. من بعد هاد الطريف الزايد الفوقاني كنشدوه كنقطعوه بحال هكا صافي، وكنحاولوا عاوتاني نقادو من الجناب باش يجينا داكشي مزيان. هذا بالنسبه للناس اللي عاد مثلا ما كتقادش لهم لاباط في لي سيليكون اللي كيخدموا بهم، هذه الطريقه مزيانه. سينو اللي زعما كاينه هما عارفين القياس، كتاخدي غير القياس ديالك وكتبداي تخدمي به مثلا، فهمتي، يعني كتاخدي غير القياس ديال لو كادر اللي كتكوني انت ديجا خادمه به ديجا عارفاه، وصافي كتخدمي به بلا بين، مكيبقاش كداك الزيادات وداكشي. الوغ
دابا وصلنا للمرحلة الأخيرة اللي هي طريقة ديال التصوير. فانا اختاريت هاد لا ديكوراسيون بالنسبة لهاد لو غاتو اللي متباني سور انستغرام، راه غادي يبان ليه بزاف ديال لي زاريير بلون اللي تنبدا نخدم بهم. انا خدمت بان بلون صراحه اريير بلون اللي هو سامبل. علاش؟ لان ديجا لو غاتو ترو شارجي، هانتوما ديجا فيه لي بالون، ديجا فيه هادو، دونك ما جاتش انا حتى اللور نخدم به ولا نفرش هذاك تيسيو ولا شي حاجه. بامكاني عندي دي تيسيو هكا فيهم لو روز جولد، فيهم لو روز بريون باردون وداكشي، ولكن ما يمكنش لي نخدم بهم لان غادي يبان عاوتاني داكشي ترو شارجي. لي كليون ما غاديش يبقى يبان ليهم ما غاديش يبان ليهم لو غاتو، غيبقى يبان ليهم غير لاغيير بلون. وهذا خطا كبير كنديروه بزاف، لان كنبقاو نخدموا على لاغيير وكنساو لو غاتو، الانسان كيجي كيشوف غير لاغيير ما كيبقاش يبان ليه الغاتو ديالو. دونك فوالا انا خدمت بهاد لي بول هادو، خديتهم من مرجان. صراحه مؤخرا حيت لقيتهم دايرين لهم بروموسيون، كانوا غاليين بصراحه في الاول ملي كان راس العام هذا. ابخي دابا خديتهم وقيله، خديت هاد الكبار هادو 3 بشي وقيله شي 20 درهم. 20 درهم. وهاد الربعه هادو، هاد الغوز جولد خديتهم 4 بشي 12 درهم. الوغ دابا دايرين برومو، ماشي غير كانوا شاطوا ليهم وقاله حاطينهم في ديك البلاصه. انا خديتهم من المرجان ديال بورغرا، كما مرجان ديال سلا راه ما فيهمش. بون هادي دو ان دو بغيت نقول لكم انا ملي كنبغي نصور، راه هذا ماشي الضو ديال التليفون، هذا الضو ديال هادي. الوغ انا ديما كنستعن بواحد هاد اللعيبه، كنحيد لها الراس ديالها وكنخدم بها، هي اللي كندير بها الضو. لان انت شوف لا ديفيرونس، انا غنحيد الضو، هذا الضو ديال التليفون شو كيفاش كيبين. الوغ دابا انا غادي ندير الضو بحال هكا، شو كيفاش غادي يبان، غادي تبان التصويره مزيانه. الوغ ديما انايا هزه هذه لما سهل الله ان شاء الله، وناخذوا هذيك ديال الضو اللي كتصلح للتصوير. دونك هذا غير الا بغيتو مازال زعما كاينه نبقى نشارك معكم كيفاش كنصور وداكشي، قولوها لي، خليوها لي في لي كومونتير، ونبقى دائما فيما نصاوب شي غاتو نوريكم كيفاش غادي نصوروا، ونوريكم حتى لي زاريير بلون الا بغيتوهم كيفاش مي خديتهم وداكشي، قولوها لي، خليوها لي في لي كومونتير.